طريقة عمل القلقاس على طريقتي. معايا كيلو من القلقاس منضف كويس جدا ومقطع مكعبات، ومعايا الخضرة اللازمة، ومعايا توم وكزبرة وفلفل اسمر، وكمان فلفل مقطع صغير، فلفل اخضر، شطة او رومي. خلاص كده، اول حاجة هنبدأ نجيب ليمونتين حلوين كبار كده ونعصرهم على القلقاس بعد ما نقطعه. القلقاس يا جماعة معروف ان هو ما بيتغسلش علشان مادة الجيلاتين اللي فيه ما تخرجش منه، هيبقى مش ظريف خالص. ومعايا طبعا شوربه بط حلوه جدا في الحله المعفنه دي. هنعمل نحط معلقتين سمنه بلدي، وعايزه اقول لكم القلقاس بالسمنه البلدي يعني حاجه تانية خالص. هنجيب بقى التومه بتاعتنا ونديها تحميصه، وهننزل بقى بنص كميه الخضره. نص كميه الخضره اللي معايا دي يا جماعه هضرب نصها في الخلاط بحبه ميه صغيرين، ونصها هنزل بيها على التومه بالشكل ده. ودي التركه بتاعتي الحلوه جدا. بعد ما حشنا الليمون من القلقاس، بعد طبعا ما عصرناه عليه، بتحوشي البذور بتاعته اللي موجوده وبتشوحيه كده مع الخضره والثوم. عايزه اقول لك التركه دي حلوه جدا جدا جدا. هننزل بقى بشوربه البط، ولازم تكون مغليه. كل حاجه لازم تكون سخنه معاكي علشان ماده الجيلاتين اللي جوه القلقاس اللي هي مفيده طبعا جدا للعظم ما تخرجش منه. وهننزل بقى بباقي كميه الخضره اللي ضربتها في الخلاط، وكده زي الفل. ظبطي الملح بتاعك يا ست الكل. وعايزه اقول لك طبق القلقاس ده حلو جدا، ده من غير الفلتر، من غير الفلاش بتاع الموبايل. شايفين لونه كان حاجه تاني روعه، ولما شغلت الفلاش بتاع الموبايل لونه اتغير. على الطبيعه حلو جدا وطعمه حلو جدا. عايزه اقول لكم جربوا الطريقه دي ان شاء الله مش هتندموا. واسيبكم في رعايه الله. ما تنسوش شويه الزراير اللي جنب تشغلوهم. ويلا اسيبكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.